معلش. تفضل. الله، هاي شنو عروض نجمه 100 مربع؟ الا تخبل الا تجنن. انا اختاريت عروض الرصيد. انا اختاريت عروض الدقائق والرسائل. وانا اختاريت عروض الرصيد والرسائل والانترنت. وصلني حكي اكو هاي ناس جاي تشترك بعروض النجمة 100 مربع، واظن انه اني كنت واضح بكلامي، ما حد يشترك بهذه العروض بدون علمي. الظاهر نسيتوا حمودي صار بي لما لعب بذيله. اليوم عندنا عروض جديدة ضفناها إلك، مفصلة عليك تفصال، رصيد مجاني مضاعف وانترنت مفتوح ودقائق ورسائل، بس ويانا راح تحصل على 6 7 عروض وأكثر. اتصل على نجمة 100 مربع وجرب وشوف. عروضك صارت برمائية.